لم يحكم المغرب غير الملوك والسلاطين دون انقطاع منذ أكثر من 12 قرنا، وتحديدا منذ سنة 788 حين فر إدريس بن محمد بن عبد الله سليل الإمام الحسن بن علي إلى المغرب الأقصى لينشق بمساعدة القبائل الأمازيغية عن سلطة الخليفة العباسي ويكون دولة مستقلة. وجدير بالذكر أن المغرب من الدول العربية القليلة التي لم تخضع للحكم العثماني طوال تاريخها. ثاني أقدم عائلة ملكية في العالم، يعتبر محمد السادس الملك 23 للسلالة العلوية التي تقول بنسبها لرسول الإسلام محمد بن عبد الله. الملك أمير المؤمنين، لكون تولي الحكم بالمغرب يعتمد على نظام البيعة، وتبقى أحد أقوى الإشارات الدالة على أهمية إمارة المؤمنين في المغرب أنه بسقوط دولة الخلافة العثمانية أوصى أواخر العثمانيين بنقل الخلافة إلى ملوك المغرب. أضف إلى ذلك أن الكثير من مواطني الدول الأفريقية جنوب الصحراء يعتبرون ملك المغرب أميرا للمؤمنين كالسنغال ومالي وغامبيا وساحل العاج. يعتبر المغرب أحد أقوى مراكز الإسلام الصوفي عبر العالم، وتوج ذلك التركيز الصوفي بظهور قطبين من أقطاب الصوفية الأربع بالمغرب، وهما أبو الحسن الشاذلي وليد الريف المغربي والسيد البدوي وليد فاس، أكبر مصدر للفوسفات في العالم. يتمتع المغرب بأكبر احتياطي من الفوسفات في العالم، الشيء الذي مكنه من تبوء الصدارة عالميا في تصدير الفوسفات الخام، مكان تصوير ذو سمعة عالمية. ويعد المغرب مقصدا شائعا للمصورين السينمائيين، ويعود الفضل في ذلك للمؤهلات الطبيعية للعديد من المناطق المغربية، أكثر الدول العربية تنوعا ثقافيا وطبيعيا. يعد المغرب القبلة السياحية الأولى في شمال أفريقيا طبقا لليونسكو. يتوفر المغرب على أكبر عدد من الأماكن المسجلة في قائمتي التراث العالمي ب26 تصنيفا. فمن جهة يتوفر المغرب على تنوع طبيعي قل نظيره في الوطن العربي، انعكس تحديدا على عادات وتقاليد المغاربة، مهرجاناتهم وموسيقاهم المختلفة وألبستهم، وبصفة أكثر على مطبخهم ذائع الصيت.